ابو احمد. نعم. وين موجودين احنا؟ والله موجودين هنا بخربة الشيخ محمد. نعم. هذا الخربة من وعتي واسمعه يقول مخربة الشيخ محمد. نعم. مين هذا الشيخ محمد؟ الشيخ محمد يعني انا ما وعاه ولا ابوي. قديم، وهذا ولي شيخ دين، يمكن ولي مدفون هان، وسمى من المقبرة مقبرة الشيخ محمد. وأيام مصباح يقولهم هذه مقبرة القساطل. احنا بالقساطل هسه. القساطل، وهذه هذا المقبرة. نعم. لا هنا كانت قبور. هنا قبور شرق الزيتونات تلف لتحت لتحت لهنا. مين اللي كان يقبر بهان؟ والله اللي كان الله منته يعني يتوفى كان يسكن هنا مقطرن وسندات. يدفنهم. ما ابو شرط يعني. لمن الزيتونات؟ هذول المحمد سعيد اجعفر. ملقب يقولوا له ابو جريد. له هذولا؟ هذا له الزيتونات، وهذا له هناك على اخر دار. داره. ما ابو اثر اليوم للدار. اساسات. والردم حجار. اي نعم.